احنا ملناش صحاب، حد قريب مننا قوي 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 لا ملناش، ممكن سطحي جدا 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 اللي هو ازيك عامله ايه خلاص. احنا التلاته مصاحبين بعض وبنحب بعض جدا واصرنا مع بعض ومش حابين حد يدخل. هنفضل ابطالها لحد ما نبطلها. الفيديو النهارده على ايه يا ابطال؟ الفيديو النهارده الفيديو المنتظر بقاله كتير جدا واتطلب مننا كتير جدا، والنهارده فيديو التعارف. طبعا انتوا طلبتوه مننا كلنا. احنا قلنا لكم في الفيديو اللي قبل ده، قلنا لكم ان احنا محضرين لكم مفاجاه كبيره جدا الايام اللي جايه في الفيديوهات. ولو اول مره تشوفنا احنا ثلاث بنات بنحب التحديات، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد مننا. ونبدا بسم الله. وقبل اي حاجه صلوا على النبي في الكومنتات، زائد عايزين نوصل لكام حمله؟ كام؟ 10,000 مشترك. يلا يا ابطال نبدا بسم الله. طبعا كل متابع تابعنا وقال كلمه حلوه ده في قلبنا، دي اول حاجه. كل التعليقات هتتقال دلوقتي. احنا بنحبكم جدا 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 وانتوا عيلتنا التانية، واحنا بنفتخر بيكم وبنفرح جدا جدا لما بتدعوا لنا وتدعمونا في الكومنتات وتقولوا لنا كلام حلو. والناس اللي بعتت لي ان هم تابعوا المكان التاني انا مبسوطه منكم جدا. دلوقتي اول حاجه نبدا فيها ان احنا هنشوف، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، هنقرا معاكم الكومنتات وكل واحد قال اذكري اسمي وانا ناسياه. هنفتح دلوقتي كل واحده موبايل وهنرد عليكم ونبدا بقى ايه نعرفكم بنفسنا، يعني كل سؤال انتوا سالينه احنا هنرد عليكم فيه. طبعا انا ليه حاطه في التعليق المثبت ما تنسوش ان انتوا تحطوا لايك واشتراك في القناه عشان نوصل حمله 10,000 متابع، عشان الكل يتشجع وان شاء الله بيكم هنوصل ل 10,000 متابع. انا هدخل اول فيديو دلوقتي. في بنوته جنى، بص اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. آية اللي من العراق، انا بحبك جدا جدا يا آية وكلنا بنحبك جدا، انت ما شاء الله من المتابعين الاولين جدا، متابعه معانا كل حاجه واول باول وما شاء الله بتكتبي كومنتات كتير وانت في قلبي يا آية. اللهم بارك. احنا مش هنغير المحتوى يا آية ده على المكان اليوتيوب، احنا مش هنغير محتوانا هو، لكن على المكان التاني هنزود حاجات تانية كتير من فلوجات. ماما حبيبتنا تطلع معانا بعد كده، حاجات مضحكه جدا هنعملها الفتره الجايه باذن الله. جنى الشناوي برضك معلقنا على كل الفيديوهات. طيب انا بشكر البنوته اللي اسمها نورة بساطه، دي بجد بجد يعني انا كلامك حلو جدا، انا مش يعني هي عندك كلامك حلو جدا وبجد يعني انا ببسط جدا بالتعليقات دي يا جماعه. والناس ما شاء الله دي في حته ثانيه بالنسبه لنا احنا، ده اكبر يعني اكبر نجاح بالنسبه لنا هي تعليقاتكم اصلا. هي ليه بتشكرك يا جميله علشان انت بتعلقي كتير جدا بصراحه وبتتعبي معانا. طبعا شكرا لحسناء وشكرا لدينا القمر وآية ومدام فاطمه العسل اللي هي كاتبه انا بحبكم جدا وبتطلع على طلعتكم. اللهم بارك. وملك مصطفى وجنى الشناوي وجيجي وحنين وملك برضك. ملك معلقنا بتهيألي حوالي 3 تعليقات، وآية وحبيبه مصطفى اللي بتقولي اعملوا ام يوسف اللي بتقول لنا بحبكم جدا واحنا بنحبك جدا جدا جدا، والله بجد تعليقك ده في قلبنا، وشكرا على كل تعليق وكل كلمه حلوه بتخرج من قلبكم لينا، دي في حد ذاتها نجاح لينا كبير جدا جدا جدا. تدخل بكلمه سلبيه بتتقال او كلمه مثلا هي ممكن بتزعلنا مثلا، بس ما بيهمناش لان احنا بالزبط. عارفين نفسنا على ايه واثقين في نفسنا يعني وبنحب محتوانا بالظبط. احنا اهم حاجه عندنا قبل ما ندخل المجال ده احنا حاطين ثقه لينا احنا شخصيا ومبدا ان احنا داخلين لحاجه بنحبها، عمرنا ما نغير مبدا ونطلع لفظ مش كويس، ما نطلعش وفي نفس الوقت ديننا. فاهمين قصدي؟ هتقولي اصل انتوا بتقولوا كده في الاول، احنا غير اي حد على السوشيال ميديا عرفتوا حرفيا في حد ذاتها. بجد احنا بنشكركم جدا على كل تعليق انتوا بتكتبوا لنا كلمه حلوه فيه، وزي ما بقول لك الكلمه الحلوه صدقه، بس دي في حد ذاتها تكفي. لا ثانيه واحده بس يا جماعه، علق بس صدقه وحد بيعطف علينا هي بتقول يعني الكلمه الطيبه صدقه، ان انا اقول كلمه طيبه صدقه لاخويا المسلم، فانا كده يعني ايه بعمل باللي قاله رسول الله صلى الله عليه وسلم. ابتهالي العسل بتقول فكركم لما تكبروا هتردوا علينا وبعد كده وهنبقى وهتردوا يعني هتفتكرونا. طبعا انا قلت لك احنا غير اي حد على السوشيال ميديا، زائد ان انت
ربنا يفك كربكم يا رب. وانا لما عرفت ان انتي من المكان اللي انتي عارفاه ربنا يفك كربكم، وان شاء الله تطلعوا من اللي انتوا فيه على خير. وما تعرفيش انا حبيتك قد ايه ومتابعه كومنتك اللي انتي بتكتبوه لنا قد ايه. وفاطمه محمد قالت اعملوا تحدي سندوتشات الشاورما على كميه كبيره، احنا عملناه وهو نزل تمام، وبتقول لها انا بحبكم واحنا بنحبكم بجد. الله يو. وطبعا تحيه لكل الدول العربيه، انتوا جوه قلوبنا. نقفل الموبايلات ونبدا بقى في اللي جايين عايزين نقوله لكم. احنا اول حاجه سننا قد ايه؟ احنا الثلاثه هنقوله لكم واحده واحده كده تمام. بندرس في ايه؟ لا استني، حذروا انا عندي كام سنه؟ تغريد سنك قد ايه؟ انا عندي يا جماعه هو انا ماشيه في ال 22 سنه. ماشيه في ال 22 سنه. مش عندي 22، انا ماشيه في ال 22. وانا 26 سنه. 15 سنه تمام. مين الكبيره؟ انا ليا اخ اكبر مني، عمرو الكبير عنده 30. ده اخويا لسه ما اتجوزش، لسه شاب، ده اخويا الوحيد، ما ليش اخوات تاني تمام. ربنا يبارك لنا فيه يا رب. زائد ان انا بعد عمرو على طول، انا اللي بعد عمرو اتجوزت، انا اللي في اخواتي كلهم متجوزه. يعني الحمد لله مخلصه دراستي تمام، مخلصه دبلوم، متجوزه وما شاء الله معايا 4 اولاد جبتهم ورا بعض كده. ايه يعني الحمد لله هم رزقي في الدنيا. طبعا من ضمنهم حوار اللي بتقعد تصوت تحت الفيديو. عندي مالك 9 سنين، مكه 6 سنين او 7 سنين. عندي الاثنين الصغيرين دول توأم تمام. اللهم بارك. انا شغاله او مش شغاله، انا شغاله اونلاين في البيت، شغاله اونلاين في البيت، ليا جروب وليا بيج وشغلي اونلاين الحمد لله، مشهوره جدا بيه في المكان اللي انا فيه في الجيزه اكتوبر تمام. اللهم بارك. لو حد احتاج اي حاجه ابقى اثبته لكم، بس لو لقيت عليه اقبال هبقى اثبته لكم تمام. شغاله اونلاين في ايه؟ في المفروشات، بديل السجاد، كل ما تتخيلون من تحت كل حاجه يا جماعه مستورده هي بتشتغل فيها، ما بتشتغلش مصري نهائيا. شغلي كله اقطان، بديل سجاد، ملايات، الكلام ده تمام. ده شغلي الاونلاين بيه. جوزك شغال ايه؟ عشان عارفه الناس بعد كده هتسال. انا جوزي مهندس ميكانيكا تمام، مهندس ميكانيكا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا يا جماعه شغاله في شركه معروفه، شركه اجهزه كهربائيه معروفه جدا مشهوره جدا بدون ذكر اسماء تمام. شغاله في الشركه دي، داخله معاها في شركات كتير، بس في مول اسمه سنتر شاهين. اكيد طبعا معظم الناس اللي في مصر عامه هتبقى عارفاه. انا شغاله ايه؟ طب يعني ايه الفكره من الشغل؟ ان انا شغاله سيلز مبيعات. عشان في ناس بس تطلع تقول لك ايه، هم مالهمش شغله، هم ناس فقراء. هو طبعا كلنا فقراء. لو بتلاحظوا في الكومنتات، معلش مقاطعه كلامك، ان انا دايما ممكن معظم الفيديوهات بلبس التيشيرت الاسود. ليه؟ لان انا ممكن اجي من الشغل مخصوص اعمل فيديو على المشي وامشي. بصراحه انا بكلمك عشان بصراحة. في ناس بقى في الكومنتات تيجي تقول لك ايه، اصل هم طالعين يشحتوا. لا الحمد لله احنا مبسوطين جدا جدا جدا، من والدي لجوزي لاخويا الحمد لله. ما تنسوش لحظه احنا من الشرقيه يعني بلد الكرم. الحمد لله بابا مبسوط جدا. مش محتاجين حاجه، بس احنا غاويين المجال ده بس، وبنسعى زي اي حد بيسعى. بس في فرق لما تسعى في الحلال، وفي فرق لما تسعى في الحاجه التانية بس. فاحنا الحمد لله ربنا مرضينا جدا في صحتنا، في عافيتنا، في مال، في كل حاجه الحمد لله. فاحنا طالعين بس مجرد ان احنا بنتعرف على ناس جديده، داخلين حابين محتوى جديدة. والناس هتقول طب اشمعنى طالعين محتوى الاكل؟ احنا بنحب المحتوى ده. احنا اصلا باختصار احنا بنحب الاكل. احنا في مبدئيا احنا بنحب الاكل. لو الناس بتتابعنا من الشرقيه هيعرفوا يعني ايه. طبعا انتوا عارفين الفلاحين بقى والجبنه القديمه. زائد ان انا لما بقول لي تغريد انت فلاحه، مش بعيب في الفلاحين عشان ارد على يا جماعه ده اساسنا، دي اصولنا. احنا ما حدش بيتبرى من اصله، ودي اصولنا. احنا اصولنا فعلا من الفلاحين الشرقيه. وطبعا شرف الفلاحين. تحيه كبيره لكل اهل الشرقيه يا جماعه، كل المحافظات الكرم وكل الدول العربيه اللي بتتابعنا. تغريد لسه بتدرس تغريد ما شاء الله. انت في جامعه ولا في تانية كليه؟ تانية كليه تجاره. لسه فاضل لها تقريبا 2 سنين. مخطوبه ولا لا؟ هي يعني ايه، في وما فيش، وربنا يا رب يكتب لها الخير وادعوا لها في الكومنتات. ربنا يقدم اللي في الخير يا رب، ان شاء الله. ربنا يصلح حالها احسن يا رب.
ندخل لو في بقى. مفاجاه مش هخبيها عنكم تقلقوا. طبعا اكيد، وانتوا اهلنا التانيين وفي ظهرنا. ادخلي بقى ايه الكتكوته بتاعتنا الصغيره دي، دلوعه العيله، ما يغركوش دي ان احنا ما قلتيش بنفضل نرسم الأهم. عليها ايه. ان احنا يا جماعه مش ولاد عم ولا ولاد خاله ولا الكلام ده، احنا الثلاثه اخوات. احنا الثلاثه اخوات، عمرو الكبير، بعد كده ساره، بعد كده تغريد، بعد كده اسراء الصغير. احنا اخوات. في حاجه عايزه اقولها بس ما اسراء ايه تخلص دورها. انا سني 15 سنه في ثالثه اعدادي. ان شاء الله طموحك تعملي ايه؟ تدخلي ثانويه عامه ولا لسه؟ لا هخش ثانويه عامه باذن الله. خلي في علمكم ما شاء الله ما شاء الله. اسراء شاطره جدا. دي بقى كلاكيت ايه مع التحديات بتاعتنا؟ ايه اللي خلاكي الفكره ان انت تدخلي معانا؟ احنا كده كده من ورا الكاميرا قبل ما نطلع السوشيال ميديا كنا بنحب الاكل، بنحب ان احنا نخش تحديات مع بعض قصاد بعض. فاحنا لما لقينا نفسنا كده حبينا بقى مجال السوشيال ميديا، وان احنا نعمل إن احنا محتوى. نعمل محتوى ونصور ويبقى لنا جمهور على السوشيال ميديا. زائد بقى انا الحته اللي كنت عايزه اتكلم فيها، احنا بفضل الله وربنا يا رب يبعدهم عنا كمان وكمان، احنا ملناش صحاب حد قريب مننا قوي قوي قوي، لا ملناش. ممكن سطحي جدا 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 اللي هو ازيك عامله ايه خلاص. احنا الثلاثه مصاحبين بعض وبنحب بعض جدا واصرنا مع بعض ومش حابين حد يدخل. احنا مكتفين ببعض. وطبعا صاحبتنا الكبيره هي امي الله يبارك في عمرها يا رب، دي سرنا، ما بملناش اي حد وبنفضل على كده الحمد لله. وطبعا في هما الاثنين في سن المراهقه فطبيعي ممكن، بس انا بحاول انا وماما صحاب، يعني ماما صاحبتنا الكبيره انا اختهم بحاول انصحهم ربنا يهديهم يا رب ويعدوا من التجارب دي على خير وهي تحقق اللي هي عايزاه، عشان انا حرفيا انا ماليش غير دولت عزوتي وامي بس، دول كده سندي في الدنيا. حاجه كبيره لساره يا انا جماعه. هعيط ليه؟ ربنا يخلينا لبعض. طبعا في حد كان كاتب في الكومنتات ان في واحده عصبيه، في واحده حنينه. انت ازاي عرفتي واحدة تشخصينا؟ قالت في واحده ايه على اسراء؟ عنيدة. طيب يا جماعه انا فعلا عصبيه زائد جدا. ان في حاجه انا عارفه ان انت هتشوف الفيديو ده. طبعا تحيه كبيره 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 لوالدي ان هو طلعنا جدعان وطلعنا تربيتنا كويسه وطلعنا ان احنا نخاف على نفسنا ونخاف على مستقبلنا ونخاف على تربيته لينا ونعمل له مليون حساب. ربنا يبارك في عمره يا رب. زائد اخويا الجدع الراجل اللي بيسعى وكبر معانا وبيسعى معانا وجوزني وقف جنبي وفي ظهر بابا. اخويا ده سندي في الدنيا وسند اخواتي في الدنيا. طيب في تعليق بسيط ممكن حد يكتبه في الكومنتات مثلا لساره، جوزك موافق على ان انا هي لسه تطلع؟ بسألهم والله واحده واحده. زائد برضه انا عارفه انت تشوف الفيديو ده. محمود جوزي انت سند وظهر وصاحب وحد جدع جدا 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 وقف جنبي في كل مراحلي، فطبعا كان لازم واجب كده ان انا اشكرك في كل فيديو على وقفتك جنبي في كل حاجه. ولو فضلت من هنا لبكره مش هقدر كل جمالك عليا. ربنا يبارك فيك وفي ولادك ويخليك ليا. تحيه كبيره للعيله يا جماعه. امي سندي وظهري وسند اخواتي. امي دي الله يبارك في عمرها، امي دي بنحبها جدا. لو قلنا من هنا لبكره الام استحاله تتعوض، صح ولا انتوا ايه رايكم؟ كده كده اهم حاجه ان كان في حاجه انت بتقوليها دلوقتي، بتقولي ايه بقى؟ إيه؟ لما قلت لك استني كده كده هنقولها. انا محمود. في شخص جديد داخل العيله بدون ذكر اسماء، مع الايام اللي جايه هنعرفه، بس هتقعد فتره يعني لحد ما نعرفه كده. الشخص مين ده هو؟ توقعوا في الكومنتات. الشخص ده محترم جدا وانا بشكره على كل حاجه فعلا عملها معايا. ولو صدر مني اي مثلا رد فعل ضايقك فانا فعلا ما تقولش ان انت هتعتذر له قدام الكل. لا هعتذر قدام الكل. الاعتذار يا جماعه ما بيقللش من الكرامه، الا بالعكس بيعلي من مقام وشأن الشخص اللي بيعتذر. طبعا. بس واكيد انا واثقه ان انت تشوف الفيديو ده. الناس بقى هتقول لي هو انت يعني جوزك حابه ان انت تطلعي؟ يا جماعه انا اهلي بنشكر كل اخ وكل اخت وكل ام مصريه بتتابعنا من بره مصر كذلك. ده في حد ذاته نجاح لينا كبير كبير جدا، واحنا مش هنكبر الا بيكم. انتوا عيلتنا التانية صراحة. ولو في اي حاجه
خارجه او اي حاجه، مع ان ده ما بيطلعش، احنا بنطلع بطريقه، اكتبوا لنا في الكومنتات، خدوا ناخد رايكم وتاخدوا راينا. يعني ما شاء الله انا حبيت الناس كتير قوي، ناس كتير يعني كتبوا لنا تحديات، كتبوا لنا عقابات، احنا بناخد رايكم، انتوا عيلتنا الثانيه، يعني اعملوا حسابكم كده انتوا عيلتنا الثانيه، في اي حاجه حابين تقولوا لها. وعايزه اقول حاجه، مش لما نكبر هننساكوا، لا احنا مش زي بدون ذكر اسماء زي حد، احنا هنفضل معاكم لو احنا مليون، هم نفس الاشخاص نفس الناس اللي هنقدر نرد عليهم بقدر الامكان كله هنرد، لان ده كان من الاساس، كنتوا انتوا سبب النجاح. انتوا سبب رئيسي بعد ربنا وبعد دعم اخواتي وبابا وماما وجوزي لينا، انتوا سبب رئيسي، انتوا عيلتنا التانية. في حاجه طلعت يا تغريد حصل كذا، يا ساره حصل كذا، يا اسراء حصل كذا، خلي بالك من المره دي. مثقفين جدا من ناحيه بابا واخويا وجوزي، وفي المستقبل لو تغريد ربنا كرمها بحد احنا عارفين واثقين، وبابا عارف واثق ان انتوا طالعين تقدموا محتوى وطالعين بادابكم واحترامكم. طبعا في حد وانا واثق في تربيتي. في حد ممكن مثلا يطلع يقول ما انتوا لما تكبروا، وليكن مثلا ممكن حد فيكم يقلع الحجاب عشان لا، على فكره احنا بنصلي، دي رقم 1. الحمد لله. رقم 2 بابا، انا عايزه اقول لكم ما شاء الله علامه الصلاه فينا، محمود كذلك، عمرو كذلك، فالحمد لله بفضل ربنا علينا. احنا لو بنخطئ في حاجه مش عشان احنا بنطلع بشكليه كويسه او باسلوب كويس قدام الكاميرا فاحنا من ورا الكاميرا غير، لا احنا حياتنا واحد. في ناس كتير خدت بالها، يعني في ناس كتير خدت بالها ان احنا بنطلع بطبيعتنا مش متصنعين. لما بنضحك من قلبنا فعلا، مش اللي هو ضحكت بقى واحده مش كويسه، لا احنا بنضحك من قلبنا وبنهزر من قلبنا، ما بنعرفش نتصنع، ما معلش لا مش لا، ما بناخدش حذرنا في حاجه لان دي طبيعتنا. فالحمد لله اللهم لك الحمد على تربيه ابويا لينا، ربنا يبارك في عمرنا. احنا بنشكر كل واحد، كل اخ واخت وكل ام بتتابعنا وبتقول لنا كلمه حلوه يوسف من قلبنا، من قلبها قصدي. يعني هو ممكن نعمل زي التريدات اللي احنا بنشوفها، لا دي مش عارف ايه، لا في حاجات كلها كذب على فكره. انا عايزه اقول لكم اغلبيه السوشيال ميديا كذب، بس يعني يا بخت اللي يطلع بصدق بينه وبين نفسه وبينه وبين الناس. احنا بقى هنعمل ايه بقى المحتوى اللي جاي؟ ماما ساعات ممكن تطلع معانا من قدام الكاميرا ورا الكاميرا، هنعمل تحديات، هنضحك نهزر، نعمل الحاجات المصريه اللي اي بيت مصري 3 اخوات بنات بيتخانقوا، دولاب مش عارف ايه، بيتخانقوا على الطرح. بصوا حاجاتكم. وبعد فتره كبيره ان شاء الله لو لقينا يعني الدنيا ظبطت معانا والحمد لله وعيلتنا بدات تكبر، ممكن نفصل بالنسبه نخلي قناه، نعمل قناه مش لروتينات، نعمل قناه بس التحديات، الاكل دي اساسيه، والقناه الثانيه التحضير الاكل قبل ما نعمل الفيديو، عشان في ناس بتسالني كتير يا ساره انت عامله الاكله دي ازاي، طب قولي لي، طب مش عارف ايه الستريبس، كذا حد سالني عليه. هنخلي قناه لتحضير الاكل وقناه بقى فلوجات بقى خارجين، بنعمل حاجه في البيت، بس مش روتينات زي ما احنا بنشوفوا الكلام ده، فاهمين قصدي؟ بس كده تقريبا احنا ردينا على اغلبيه اسئلتكم كلها اللي الناس تاني عشان ما تتلخبطش. انا ساره، هي تغريد، انا اسراء، تمام. احنا 3 بنات بنحب التحديات. ولو في اسئله انتوا عايزين تعرفوها اكتر عننا اكتبوا لنا في التعليقات، وهيطلع فيديو بس هيطلع فيه الاسئله وهنجاوب عليها، تمام. الفيديو بتاعه او ممكن نجاوب عليها واحنا في تحدي. بعد كده ممكن نطلع في تحدي واحنا بناكل كده. ناس كتير برضو سالتنا قالت لنا وانتوا بتاكلوا نعملوا تحدي الاسئله بعد كده. حاضر يا جماعه انا استيوبتا، بمعنى ان انا غبيه ببقى داخله عايزه اكل، بس كل همي ان انا اكل. ثواني بس، انت لوحدك عندك ده برشوم؟ دي ما فيش مع برشوم ما بيشوفش يعني. اسراء مثلا لما اجي ابقى مخنوقه ومتضايقه ساره تقعد تسالني مالك مش عارف ايه، في مشاعر. اسراء احنا مش هناكل ايه؟ طب يلا ندخل التحدي، ناكل الاول ولا نبص لمشاعرها؟ ما فيش مشاعر عندها، ممسوحه هي مش موجوده، منعدمه. فربنا يخليكم ليا ونفضل سند لبعض، وعايزاكم تشجعونا في الكومنتات. احنا الاخوات كل واحد مش عايزين صحاب، بصرف النظر عنكم انتوا يا اهلنا، كل واحد متضايق مننا ومتغاظ مننا، يا ريت تخلي عينك دي في حياتك مش في حياه غيرك. وبلاش عموما يا جماعه، انا اقول والله حاجه دلوقتي من قلبي بجد، الكلمه الطيبه صدقه، زي ما ابويا مربينا حاجه زي كده، ما اجرحش اللي قدامي. احنا في طبيعتنا ما بنجرحش حد، جبر الخواطر على الله، اللي هو ايه، انا شايفه بصراحه
يعني انا قبل ما ادخل المجال ده كنت شايفه ناس كتير، انا كنت بتفرج زيكم كده على اي حد محتوى انا بحبه، كنت بشوف ناس تفضل تهين فيه وتقول كلام يوجع. يا جماعه انت ما تعرفش، انا دلوقتي ما بتكلمش على، ما تعرفش لما واحد يشوف الكومنت ده نفسيته بتتعب قد ايه او بيزعل قد ايه. عمري انا كساره عمري ما كتبت كنت دايما اكتب حاجه قبل ما ادخل انا المجال ده خالص، كنت اكتب حاجه ايجابيه، عمري ما جرحت اللي قدامي، لان كل حاجه بتطلع هنا بتتكتب هنا. ليه اجرح اللي قدامي؟ ده الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك ما تجرحش اخيك، الكلمه الطيبه صدقه، جبر الخواطر على الله. ما نجرحش اللي قدامنا ليه واخليه حد ينام زعلان بسببي او كلمه تضايقني. بس طبعا انت بتقول لي مين في العالمين، بس انا بقول لكم على اللي احنا اتربينا بيه واللي اخواتي اتربينا بيه انا واخواتي. انت بقى عايز تكتب مش عاجبك الفيديو اقلب، اكلكم مقرف اقلب. احنا في طبيعتنا اكيد ده تحدي، اسمه ايه؟ تحدي، تحت بند تحدي، لازم يكون في سرعه، لازم يكون في تخبيط في السنان، لازم يطلع ده تحدي، لازم يكون في سرعه. لكن في طبيعتنا استحيل اكيد بناكل كده. هتعجبكم. كده خلصنا الفيديو، ولو اول مره بتشوفنا احنا 3 بنات بنحب التحديات، وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما ننساش اهم حاجه هنوصل حمله كام؟ 10,000 مشترك يا جماعه، دي تحطوها في دماغكم كده. وما تنسوش تصلوا على النبي في الكومنتات، ومع السلامه.